عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. ولا واش نقلبوا ولا واش نقربوا رمضان قرب ما بقى عليه والو. على توجدوا زمامات، زميطه اون فيت. الشباكيه داكشي المهم، الشهيوات ديالنا ديال رمضان. كنتمنى ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه ويسهل على الجميع يا ربي. اليوم جيت بواحد لا فيديو باش نهضروا على الايجابيات والسلبيات ديال العيشه في كندا. كاين بزاف ديال الناس كيسولوني زعما شنو راه يخلينا اننا نمشيو لكندا ونخليو المغرب ولا نخليو الدول اللي حنا فيها. كاين بزاف ديال التساؤلات. المهم اللي انا نقول لكم غير الايجابيات والسلبيات اللي انا زعما بالنسبه لي انا كنشوفهم كاينين، زعما على حسب الوقت اللي انا دوزته هنايا وهذا. نبداو بالايجابيات. يلا، اول حاجه كندا كتعتبر من الدول اللي بعدا تعطيو الجنسيه دغيا دغيا. شحال هادي كانت 5 سنين، دابا ولات 3 سنين باش كيعطيوك الجنسيه. دونك هي اسهل دوله باش انك تجي تاخذ فيها الجنسيه ديالك. وبيان سور نتوما راكم عارفين فاش كتاخذ الدوله كندا، فاش كتاخذ الجنسيه الكنديه كاينين بزاف ديال الدول وهذا تقدر انك تدخل لهم بلا تاشيره بلا حتى شي حاجه. هذه واحد الحاجه اللي ما كايناش نورمالمون في الدول الاخرين. الايجابيه الثانيه كاين الامان، وهذه كنسطر عليها بثلاثه ديال ثلاثه ديال الخطيطات حمر. كاين الامان بزاف بزاف بزاف. راه شي مرات راه كنبدا نصور لكم بالليل وهذا كنكون راجعه من عند صاحبتي اولا كنخرج نتسارى ولا شي حاجه، راه فريمون راه 11 د الليل 12 د الليل الوحده د الليل تمشي بوحدك. اكيد انك ما تمشيش، حتى هنايا راه كاينين الاحياء اللي هما خايبين، اللي فيهم الناس ديال لا دروغ واللي هما شويه سافابا. مي الا مشيتي مثلا غير في الاحياء اللي هما مزيانين وهذا، ما تخاف من والو، سواء كانت بنت بوحدها ولد بوحدو عائله، هذا ما تخاف من حتى شي حاجه. دونك هذا الامان، هذا الصراحه بلد ديال الامان اللي ما عمري شفتو في شي قنت اخر. راه واخا كتمشي في اوروبا وهذا راه كتلقى ما كتقدرش تخرج مثلا بالليل يجي شي حد يجريسيك ولا هذا. هنايا الصراحه ما كاين حتى شي حاجه من هاد الهضره هادي. الوغ عندنا الجنسيه الكنديه دغيا كتاخذها في 3 سنين. كيخصك نورمالمون في ديك 3 سنين كيكون واحد لو نومبر ديال عدد الايام اللي كيخصك تكون جلستيهم هنايا في كندا باش تحسب ليك هذيك 3 سنين. اما مثلا الا جيتي بحال دابا انا عامين، هذه عام ونص فات باش جيت، ولكن ان شاء الله ولا نمشي للمغرب. يعني هذيك لا بيريود اللي انا جلست فيها برا كندا ما كتحيد ليا من هذوك عدد الايام اللي هما المفروض انهم يتحسبوا لك باش يعطيوك فيهم الجنسيه. الوغ قلنا الجنسيه، الامان. عندك هنايا التعليم راه زوين بزاف وغراتوي مجاني، ما تخلص حتى شي حاجه على ولادك حتى كيوصلوا للباك. فاش ياخذوا الباك الجامعات داك الساعه الجامعات بالفلوس. كاينين الناس اللي كيبداو يديروا لوليداتهم شنو سميتو ليبارني، كيديروا لهم مثلا كيبقاو كل شهر مثلا يخليو لهم شويه ديال الفلوس على حسب باش يعاونوهم في الجامعه، حيت الجامعه هنايا غاليه شويه. كاينين اللي شنو تيديروا الوليدات كيمشيو كيشدوا كريدي، كيطلبوا كريدي باش يكملوا القرايه ديالهم في الجامعه. ولكن زعما من البريمير ولا هذا حتى الثانوي راه مجاني. ابار الناس مثلا اللي باغيين ولادهم يكونوا بيلانغ، يقراو فرونسي اونغلي، داك الساعه كيكون زعما التعليم بحال التعليم الخصوصي ديالنا. ولكن بحال دابا هنايا في لونتاريو، وحيت لا لونغ اوفيسيال ديالهم هي لونغلي، ما كتخلص حتى شي حاجه. شنو كاين اخر؟ الطبيعه والاسباس فير. وماشي بحالنا حنايا في المغرب الصراحه، كتلقى واحد الاسباس فير فيت طلعت العماره حيدوا هذاك الاسباس. هنا فريمون الاسباس حيت كندا كبيره وفيها الانهار المهم شتي المناظر غزالين ان شاء الله حتى الصيف. نبقاو نخرجوا شي شويه وهذا ونصور لكم. راه يعجبك الحال. عرفتي الخضوريه، داك الخضر المزيان، ماشي زعما اللي كينور لك عينك، ماشي داك الخضر اللي كيكون فيه الصفار وهذا. الوغ هاد القضيه هذه حتى هي كاين الناس اللي عزيز عليهم لي بارك والخريجات، هاد القضيه هذه راه كاينه. شنو اخر؟ بالنسبه للخدمه الخدمي نقدروا نقولوا ايجابي وسلبي. ما الخدامي الصراحه اللي باغي يخدم، اللي كيجي باغي يخدم راه يخدم. اما اللي كيتشرط يقول لك لا انا ما عرفت، كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل شحال هادي،
اللي يقولك لا انا خاصني هادي وخصني انا كنت خدام هنا وخصني نجي نخدم هنايا، لا. هاد الفكره حيدها من راسك، غير اجي تكون عندك اون اكسبيريونس كندير وابخي كمل. ماشي ضروري انك تجي تخدم في واحد البوست اللي كنتي نتايا خدام فيه قبل، او لا الدومين اللي كنتي نتايا خدام فيه قبل خصك انت تخدم فيه. الخدم هنايا موجود فريمون موجود، راه اللي قلب راه يلقى. شنو اخر صراحه هادشي اللي بان ليا انا، بالنسبه ليا انا الطب حتى هو مزيان و غراتوي. ماشي كلشي بيان سور، بحال دابا داكشي ديال الدونتير وهذا راه بالفلوس، مي داكشي الاخر بحال دابا بغيتي تمشي عند جينيكولوج بور لي فام، اولا ديرماتو، اولا المهم كاع لي سبيسياليتي كاملين راهم غراتوي. ما كتخلص حتى شي حاجه، ما غير هو كياخد شويه د الوقت باش انك زعما تاخذ رونديفو. هذا انا كنشوف الساعه حيت خاصني نخرج دابا. شنو مازال ما قلناش. المهم الا تفكرت شي حاجه انا غنقول لكم. الو بالنسبه للسلبيات، انا بيني وبينكم ما كنلقى حتى شي سلبيات، الحمد لله لغايه دابا ما بالي حتى شي حاجه سلبيه. ولكن زعما الناس اللي تيهضروا تيقول لك سلبيات وهذا، نقدروا نقولوا بحال مثلا في الشتاء انا ما كنتش عارفه هذه القضيه هذه. الجلد ديالنا كينشف، راه ماشي بحال عندنا في المغرب. انا راه الجلد بدا كينشف ليا من الماء، وحتى في الدار مع الكليماتيزور في الشتاء زعما العام كامل في السخونيه في البرد في هذه. وسورتو في البرد مع السخونيه ما كتبقاش شويه د لوميديتي في الدار، كيبقى عندي الجو ساك فريمون ساك، ما ناشف. راه كنت واحد الايام كان هنايا كتقشر ليا يديا، كندير هكا في يدي كنلقاهم حوش. حتى نصحتني واحد السيده قالت لي كاين واحد الهوميديفاير، ما نوريه لكم. هذا انا راني حاطاه جوست هنايا، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. هذا هذا كتعمروه بالماء، وكيبقى يدير لكم البخار هكا، كيخلي شي شويه الهوميديتي في الدار. عاد باش بديت كنحس شي شويه عرفتي كنفيق في الصباح في العطش بزاف وحاسه براسي ناشفه. هذا الصراحه بوغ لو مومون مزيان، بدا كيدير ليا كنطلقو كيدير ليا شويه د الهوميديتي، وهذا الشيء خايب كيأثر حتى على الكلاوي. انا كانوا الكلاوي ديالي كانوا كيضروني شي شويه، ولكن دابا الحمد لله ما بقيت كنشرب الماء بزاف، وهذا على طول خدام يعني بالليل بالنهار هذا خدام. دابا حيت انا غادي نخرج ما نكونش هاد الايام، دونك عليها سديتو. الوغ هاد القضيه هادي انا كنشوفها زعما سلبيه بالنسبه للجو شويه، حيت فهمتي ما عندك ما دير. هذه الجو هادشي ديال سيدي ربي ماشي ديال العبد. الناس اللي تيقولوا بعيد الحال على المغرب وهذا، انا ما شفتش انا شي بعد. من مونريال الكازا راه 6 ولا 7 ديال السوايع، ودغيا كتفوت اصلا الا مشيتي سافرتي وهذا راه دغيا كيفوت الوقت. بالنسبه لي ما كاين لا بعد لا والو. الحاجات ديال المغرب كلشي كاين هنا، واخا غاليين ولكن راه كلشي كاين هنايا. يعني تلقى الطواجن، تلقى لي زيبيس، تلقى كلشي هنايا، ما كاين حتى شي حاجه. الوغ انا الصراحه ما كنشوف شي سلبيات. الحمد لله الحياه هنا في كندا راه اي واحد جا ما تيندمش، اللي بعدا تلاقيتو ما تيندمش، كيقولك الحياه مزيانه وكلشي مزيان. ما علاش غادي يندم؟ خدام بالمسائل ديالو كوم يلفو، هذا علاش غيندم؟ غير هو واحد الحاجه، عندك المعيشه هنايا غاليه شويه بارابور المغرب، غاليه. فحال في الديور الا بغيتي تشري دار كيخصك ضروري دير لافونس، ماشي بحال في المغرب كتمشي تاخذ الكريدي من البنكه وصافي الله يعاون. هنايا خص ضروري لافونس ما بين 5%، المهم ابتداء من 5% من الثمن ديال الدار. سكيفا اللي مسكين ما عندوش، اولا ماشي مسكين اون فيت، اللي ما قادرش بحال كيعيش وهذا، راه ما عندوش كيفاش يدير يجمع ديك لافونس ديال 5% من الدار. وهنايا في لونتاريو في تورونتو اللي انا فيها راه ابتداء يعني ابارتمون ابتداء 1 بيدروم اللي هي اون شامبر راه كتبدا ب 350 الف دولار الا بغيتي شي حاجه مزيانه. ماشي اون فات ماشي مزيانه، ماشي واو، ولكن بعدا مزيان، ماشي قديمه بزاف، ماشي جديده.
كتبدا ب 350 اون شامبر، 350 الف دولار، عاد زيد لي طاكس وداك داكشي الاخر. هادشي زعما اللي كنشوفو. مي الواحد اللي ما ناويش انه يشري وغادي يكري حتى الكره هنايا غالي شي شويه، ولكن شوف داكشي الحياه راه نسبه وتناسب، و الفلوس هنايا ماشي بحال اوروبا ما كنجمعوش الفلوس. كذب عليك الكذاب اللي يقول لك انا نجي كندا نجمع الفلوس، حيت الفلوس حيت لي طاكس فيهم كاينين بزاف. ولكن لي طاكس كياخذوك لي طاكس، ولكن كتشوف لي طاكس شنو كيخدموا لك، الطرقان، المستشفيات، يعني داكشي باين ما تيبقاش فيك الحال. ماشي بحال فاش ياخذوك لا طاكس ويزيدوا عادي يسرقوك من عاوتاني دو بلوس. الوغ ما زعما هادشي هذا اللي انا كنشوفو سلبي، اللي هو هادي ديال اللي قلت لكم ديال سي داربي ديال لوميديتي وهذا. المعيشه شويه غاليه، ولكن كل واحد كيمشي على حساب جهدو. راه كاين الناس اللي كاينين مثلا دي شومبر اولا كاينين في بلاصه بعيده وهذا، المهم كل واحد كيمشي على حساب جهدو وصافي. هادشي اللي كاين، هذا هو هذه الفيديو اللي كنت باغا ندير لكم اليوم. وان شاء الله الا كان عندكم شي اسئله اخرين كتبوهم لي في لي كومونتير، ونحاولوا اننا نديروا اون فيديو واحده اخرى ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم، واشكم مبروكه، والله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه واللي تمنيتيو. ويلا اجيو لكندا، ما تخافوا من حتى شي حاجه، راه كلشي هنايا مزيان. يلا بسلام عليكم وكنبغيكم وبيزو، سلامه.